هلو بنات، شلونكم؟ شخباركم؟ طمنوني عليكم. طبعا بنات، انا اعتذر على التاخير، يعني ما انزل لكم فيديوهات لان والله صارت عندي ظروف هواية، وتعرفون يعني الواحد يمر بظروف بعد ما يقدر يعني يصور. اليوم انا اجيت يم اهلي، فابن اخويا حاب كلش الحلا اللي اسويها بالبسكت. انا مرة مصورتها لكم بالبسكت وكريم شانتيه وحليب وقشطه. طبعا كريم شانتيه انا سويتها بالفراوله، كلش طيبة بالفراوله، شوفوا. وهذا البسكت طبعا هذا شوفوا، هاي هم نوعيته كلش زينة للحلويات. ما انصحكم تاخذون غير نوعية مال البسكت لان يصير يعني لو بملوحه مو مال حلا، بس هذا هو مال حلا، يعني كلش طيب. وهاي طبعا اي قشطه عندكم عادية وگلاص حليب. راح اخليهم كلهن وراح اخلطهن واشوفكم شلون راح اسويها. هسه راح اسوي الكريم شانتيه. افتحها، اخليه. بنات، تحجولي سويتوا ما سويتوا، شنو صار عندكم، يعني شي حلو مثلا مريتوا بيه بحياتكم؟ بما انه يعني صار لي هواي اني ما نزلت لكم فيديو، اكتبوا لي عليه مثلا هذا الشيء احنا نحبه تصورين حتى اني اظل استمر عليه. هسه بنات، بالنسبة للقشطة، يا اما هاي يا اما هاي تصير هيك باكيتات، هم عاد تصير كلش طيبة. هسه راح افتحها واخليها تعطيها طعم كلش طيب. طبعا هاي اسويها ما يملون منها، كل ما اجي هنا يعني ببيت اهلي اخويا يحبها، هو جهال اخويا كلهم يحبوها يموتون عليها، رأسا يجون يا عم سوي لنا الحلا اللي تسويها كلش طيبة. هاي هسه خليت لها هاي القشطة وراح اخليها بعد شوية حليب، يعني شوية صارت كلش يعني ثخينة. انا قلت لكم يعني جربتها السادة، جربت بس يعني هي طيبة بس مو مثل الفراولة. طبعا الفراولة الكريم شانتيه كلش طيبة. هسه راح اخلط. هسه بنات شوفوا، خليت اني هذا البسكت شوفوا هنا بالحليب، طبعا لان شوية يصير قوي. طبعا هاي الدومي لازم وياي كل ما اصور لازم يطلع وياي بالتصوير. شوفوا لان تبقى شوية البسكت هذا يصير مال الحلا شوية بقوة يعني، بخليها بالحليب. الدومي روح العب، روحوا ويا جنى. ليش ما تريد؟ ها؟ ليش ما تريد؟ انت شو تريد؟ طبعا اسمعوا، الدومي واحد من عندهم هم خبصنا عليها. شو تريد؟ بسكت؟ انت تحب هاي الحلا؟ هسه شوفوا بنات، حبيت اني اضيف شيء، سويت شوفوا هيك شرائح مال موز كلش طيبة هم تصير وياي. انا الصراحة يعني ما مسويتها سابقا، ما مصورتها لكم، بس مسويتها بدون تصوير كلش طيبة. هم اذا تحبون انه تضيفون هذا الشيء كلش طيب ضيفوه وياها. هسه شوفوا خليت اني راح اخلي هاي وياه والبسكت بعدين فوقاها، وراح هم اخلي طبقة بعدين مال خليط. وهسه شوفوا بنات، كملت عندنا الحلا وهذا الشكل النهائي، وألف عافية. وهسه اليوم هذا الغدا مالتنا سمك شوي، شوفوا وطبعا ويا السمك لازم تمن احمر.